السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشوفوا لا تريغونومتري. نبداو بلا بارتي الاولى. عندنا ديفينيسيون. اول بارتي قلنا هي كوسينوس سينوس اي طونجونت دان انغل ايغو، يعني زاويه حاده اصغر من 90 درجه. عندنا دون ان تريونغل ريكتانغل اللي هو قائم الزاويه. لو كوسينوس، شنو عندنا؟ الكوسينوس دان انغل aigu est égal au quotient du côté adjacent sur l'hypoténuse. côté adjacent هو الضلع المحاذي. sur l'hypoténuse هو الوتر، يعني الكوسينوس كيساوي الضلع المحاذي على الوتر. هادشي كامل غنشوفوه في المثلث كما كتلاحظوا معايا. ليبوتينوس هو الوتر اللي هو تيكون مقابل مع الزاويه القائمه. حنا عندنا تريونغل ريكتانغل، دائما هاد التريغونومتري غنخدموها في مثلث قائم الزاويه. عندنا الضلع اللي كيكون مقابل مع الزاويه القائمه تيكون هو الوتر. وكنشوفوا الزاويه اللي بغينا نخدموا بها. مثلا هنا كوسينوس بي، الضلع المحاذي ديالها هو هذا، هو اب. والضلع المقابل ديالها هو اللي كيكون مقابل معها هو سي ا. يعني جوج حوايج خصنا نعرفوهم: الضلع المحاذي تيكون تحاذي الزاويه، والمقابل هو اللي تيكون مقابل معها، والهيبوتينوس هو الوتر. نشوفوا لو سينوس شنو هو. d'un angle aigu est égal au quotient du côté opposé sur l'hypoténuse. شو معناها؟ مثلا هنا سينوس بي شنو كيساوي؟ كيساوي الضلع المقابل اللي هو AC على الوتر اللي هو BC. بقى لينا لا طونجونت. La tangente d'un angle aigu est égale au quotient du côté opposé sur le côté adjacent. إلا لاحظتوا côté opposé هي هذه اللي عند السينوس، و côté adjacent هي اللي عند الكوسينوس. يعني الطونجونت هو الضلع المقابل على الضلع المحاذي، ما فيهش الوتر، الضلع المقابل على الضلع المحاذي. تار اكزامبل باش نزيدو تفهموا اكثر. عندنا دون ان تريونغل ا بي سي ريكتانغل اون ا، ها هو قائم زاويه في ا. هنا غيبانوا لكم اكثر كوسينوس ا بي سي، الزاويه اللي كنخدموا بها هي الزاويه اللي كتكون الوسط، يعني بي هي اللي كنخدموا هنا. هادو كاملين غنخدموهم ببي. يعني ملي تجيو تخدموا بديك الزاويه حاولوا ديروا ليها بحال هكا شرطه باش تعرفوها ما تلفش لكم على الزاويه سي، حيت كل وحده والاضلاع ديالها غيختلفوا. بي باش نعرفوا مزيان كيفاش نخدموا شنو خصنا نديرو. شنو الزاويه اللي مقابله مع هذه؟ الزاويه اللي مقابله مع هذه هي الضلع المقابل، هي كوتي اوبوزي. هذه خصني نعرفها. ليبوتينوس هو اللي مقابل مع الزاويه القائمه، خصني نعرفه. ها نعرف بجوج اضلوع. شنو بقى لينا؟ بقى لينا الضلع الثالث. الضلع الثالث قلنا هو اللي غيبقى هو الضلع المحاذي، هو كوتي ادجاسون. نبداو بالكوسينوس. كوتي ادجاسون هو المحاذي، هو ا بي ولا بي ا بحال بحال مسافه على الوتر اللي هو بي سي. سينوس ا بي سي اللي هو ها هو عرفنا المقابل فينا هو ا سي دائما على الوتر. طونجونت ا بي سي هو الضلع المقابل اللي هو هذا ا سي على هاد الضلع المحاذي اللي هو ا بي. الا حاولتوا ديروا هاد الاسهم هادو بالقلم غادي تركزوا مزيان على فين هو المقابل، فين هو المقابل وفين هو الوتر. غيبقى لكم المحاذي، حيت هنا غادي تبداو تلفوا بزاف الا ما عرفتوهمش، كيبقى يتلف لكم المحاذي مع الوتر. عقلوا عليها مزيان. ندوزو للاكزرسيس دابليكاسيون. exercice numéro 1. عندنا ABC un triangle rectangle en A، يعني قائم الزاوية في A، بحيث AB كتساوي 3 سنتيمتر، AC كتساوي 4 سنتيمتر، et BC كتساوي 5 سنتيمتر. شنو بغينا نحسبو؟ بغينا نحسبو كوسينوس B، سينوس B et tangente B. ها هو المثلث رسمناه. عندنا ABC قائم الزاوية في A. صوبنا الأضلاع. عندنا أ بي فيها 3، أ سي فيها 4، و بي سي فيها 5. حاولوا تكتبوهم تانتوما على هذا الشكل هذا باش تجيكم الخدمة سهلة. كما قلنا شنو الزاوية اللي كنا بغينا نحسبو؟ بي
بغينا نحسبو بي يعني غنحاولو نديرو ليها هاد الشرطه هادي. بغينا سينوس بي كوسينوس بي اي طونجونت بي. ملي كندير هذا اللي تيكون هنا شنو هو المقابل معها. نيشان كيكون مقابل مع الزاويه الزاويه اللي كنحسبو اللي مقابل مع الزاويه القائمه هو الوتر. ها انا عرفت هاد الجوج غتسهل عليا الخدمه. مقابل الوتر يعني هذا اللي كيبقى هنا ا بي هو المحاذي. وشنو كندير في الجنب؟ تنكتب سينوس ا بي هو تساوي الضلع المقابل على الوتر. كوسينوس بي هو الضلع المحاذي اللي هو ا بي على ا سي. نعوض نكتبهم باش يجيني التطبيق العددي سهل. طونجونت ا بي هو المقابل اللي هو ا سي على المحاذي اللي هو ا بي ونعوضو. يعني ان سينوس بي كتساوي كما قلنا هو ا سي على بي سي. الوتر كنعوضو هي 4 على 5. نفس الحاجة غنشوفوها في كوسينوس بي هو المحاذي اللي هو 3 على 5. كوسينوس قلنا هو ا بي على بي سي هو 3 على 5. والطونجونت هو المقابل على الوتر المقابل على المحاذي اللي هو ا بي على ا سي على ا بي اللي هو 4 على 3. بالنسبة لرقم 2 عندنا كالكولي كوسينوس سي سينوس سي اي طونجونت سي. بالنسبة لهادو راه غتكون عندنا نفس الخدمة. شنو غيخصنا نديرو؟ بلاص ما غنخدمو ببي غنجيو هنا وغنديرو شرطة ديال الزاوية سي. يعني هادي ما نبقاوش نشوفو فيها. دابا شنو غيولي المقابل هنايا؟ ها هو المقابل هو 3. الوتر ما تيتبدلش. ها الوتر هو هذا. الوتر راه هو الوتر حيت ديال الزاويه القائمه. نتوما اللي كيتبدل عندكم غير المحاذي مع المقابل. هذا هو المقابل ديال الزاويه سي. وبالنسبه لبي المقابل ديالها هو ا سي. يعني هنا الا جينا نحسبوا سينوس سي بلاص بي شنو هو سينوس سي؟ هو المقابل هو 3 على الوتر اللي هو 5. الا بغينا نحسبوا كوسينوس سي هو المحاذي اللي هو 4 على 5. والطونجونت اللي هو المقابل اللي هو 3 على المحاذي اللي هو 4. تقدروا تعوضوا. الخاصيات الثانيه اللي غنشوفوا في الدرس اللي هما فورمول تريغونومتريك. الدرس بعدا كيتقسم لثلاثه ديال الاقسام. القسم الاول شفناه، هذا هو القسم الثاني. يبقى لنا القسم الثالث. اول بروبريتي عندنا pour tout angle aigu a on a. يعني دائما هنا تنخدموا بالزوايا الحاده اصغر من 90 درجه. الخاصيه الاولى اللي غنخدموا بها هي كوسينوس اس 2 ديال ا زائد سينوس اس 2 ديال الزاويه ا تساوي 1. الخاصيه اللي موراها عندنا طونجونت ديال الزاويه ا est égal سينوس ا sur كوسينوس ا. بالنسبه لهاد الخاصيه هذه نقدر نجبد منها جوج وحده اخرين. يعني الا بغينا السينوس هنايا ديال الزاويه ا راه هو طونجونت ا مضروب في كوسينوس ا. ونقدروا نجبدوا منه الخاصيه ديال كوسينوس الزاويه ا اللي هي غنطلعوها الفوق غتولي تتساوي سينوس ا على طونجونت ا. هادو خصكم تحفظوهم باش ما تلفوش فيهم في الامتحان. وبطبيعه الحال هاد الخاصيه حتى هي نقدر نجبد منها سينوس اس 2 ديال الزاويه ا تساوي شنو؟ 1 ناقص كوسينوس اس 2 ا. ونقدر نخلي الكوسينوس بلاصتو. يعني الا بغينا نحسبوه وشنو كندوز سينوس اس 2 الجهه الاخرى كتولي 1 ناقص سينوس اس 2 ا. نشوفوا اكزامبل باش تزيدوا تفهموا اكثر. عندنا سوا اكس زاويه ان انغل ايغو. دائما حنا في الزوايا الحاده تلك كوسينوس دو اكس ديال الزاويه اكس كيساوي 0.8. كالكولي سينوس ديال الزاويه اكس اي طونجونت ديال الزاويه اكس. عندنا كوسينوس وخصنا سينوس والطونجونت. حنا شنو تنعرفوا الخاصيه اللي الى عطاوني سواء الكوسينوس ولا السينوس يعني يعطيوني واحد فيهم وخصني نقلب على الاخر، هي هذه كوسينوس اس 2 اكس زائد سينوس اس 2 اكس كتساوي 1. فاش كتنفعني هذه؟ الا بغينا نحسبوا الكوسينوس وعاطيني السينوس كنديه للجهه اليمين، وإلا عطاوني العكس كندير الكوسينوس للجهه اليمين وكنخلي سينوس. في هذه الحاله عاطيني الكوسينوس هو اللي عاطينو ليا، يعني هو اللي خصني ندير الجهه الاخرى. كنقلب على السينوس والطونجونت. ما نقدرش نبدا بالطونجونت ديريكت. علاش؟ كما شفتوا الطونجونت يحتاج للسينوس والكوسينوس بجوج.
نقدر نخدم غير بهاد الخاصيه الاولى، قلوا عليها. يعطيوكم واحد والاخر ما عاطينوش ليكم، كنخدم بهادي. يعطيوهم ليا بجوج لما يعطيوني حتى شي واحد، يعني لا عطاوهم ليا بجوج عاد نقدر نخدم الطونجونت، لما عطاوش ليا نجي نخدم بهاد الخاصيه الاولى وعاد نعوض. نبداو عندنا قلنا الوغ سينوس او كاري ديال زاويه اكس اي تساوي واحد ناقص، ونجيبو الكوسينوس اليمين يولي ناقص كوسينوس اس 2 زاويه اكس تتساوي، ونعوض. هاد الكوسينوس اس 2 راه هو ديال هاد 0.8، غنرفعها لاس 2 هي واحد ناقص 0.64 كتساوي 0.36 درجة. هي تطبيق عددي يحسبوها. حنا ما باغينش سينوس اس 2 ديال لونغل اكس، بغينا غير سينوس اكس، يعني هنا غندير الغاسين كاغي ديال 0.36 هي 0.6. هنا موراها عندنا كالكولون طونجونت اكس. ملي كنبغي نحسب طونجونت كنعوض بالخاصيه، هي سينوس ديال الزاويه اكس على الكوسينوس ديال الزاويه اكس. لقيت السينوس فيه 0.6 والكوسينوس اصلا عاطينو ليا هو 0.8. كندير التطبيق العددي وكنحسب هي 0.75. الخاصيه الاخيره اللي عندنا في الدرس نشوفوها. عندنا سي l'angle A et l'angle B sont les mesures de deux angles. déjà هادو راهم des angles complémentaires. alors يعني عندنا A و B des angles complémentaires. alors cosinus A ديال l'angle A تساوي sinus d'angle B. sinus d'angle A كيساوي cosinus angle B، و الطونجونت ديال l'angle A كيساوي واحد على طونجونت دو l'angle B. هنا غتقولوا هذه شينويه، يعني كيفاش هذا تساوي هذا وهذا كيساوي هذا. انتبهوا معايا في ليكزامبل باش تزيدوا تفهموا اكثر. نشرحوا الخاصيه بالعربيه. الا كان عندنا جوج ديال الزوايا المجموع ديالهم تساوي 90 درجه، فانا الا كان عندي كوسينوس مثلا هنا 40 يساوي السينوس هنا غتكون 50، يعني 40 زائد 50 هي 90. مثلا هنا عندي سينوس 10 راه يكون تساوي كوسينوس 80. باش يكونوا متساويين خصني هاد الزاويه اللي هنا جمعتها مع الزاويه لقى 90 درجه. مثلا هنا الطونجونت 30 درجه خصو يكون كيساوي غير الطونجونت ديال واحد على الطونجونت ديال، باش توصل ل 90 درجه هنا 30 خصنا 60 درجه. مفهوم؟ اكزامبل سوا لونغل A فيه 30 درجه، لونغل B فيه 60 درجه، دو زونغل كومبليمونتير يعني المجموع ديالهم تساوي 90. 30 زائد 60 تتساوي 90 درجة. الوغ كوسينوس دو 30 دوغري شنو كيساوي سينوس دو 60 دوغري. الا جمعتو 60 مع 30 كتعطينا 90 درجة. تقولي فاش كينفعنا هادشي؟ غنشوفو اكزرسيس دابليكاسيون باش تزيدو تفهمو اكثر. سينوس ديال 30 درجة راه تساوي كوسينوس ديال 60 درجة. وإلا حطينا هنا عاوتاني كوسينوس ديال 60 سينوس 60 درجة راه غيساوي كوسينوس ديال 30 درجة. ديما العكس ديال التكميل ديال الزاوية اللي بغينا. طونجونت ديال 30 درجة تساوي واحد على طونجونت ديال 60 درجة. عندنا اكزرسيس كالكولي. حنا غنشوفو في ليكزامبل غير حتى التمارين، وغادي نشوفو بزاف ديال الانواع من هادو. بالنسبه لاشنو عندنا كوسينوس اس 2 ديال 10 درجه زائد سينوس اس 2 ديال 40 درجه زائد كوسينوس اس 2 ديال 80 درجه زائد سينوس اس 2 ديال 50 درجه. هادو من يعطيونا كالكولي ما خصناش نخليهم بحال هكا، خصنا نلقاو النتيجه النهائيه. حنا الخاصيه اللي كنعرفوا اللي كنخدموا بها شنو هي سينوس اس 2 ديال الزاويه ا مثلا زائد كوسينوس اس 2 ديال الزاويه ا كيساوي واحد. هي اللي غنطبقوا هنا باش نلقاو النتيجه. إلا لاحظتوا مزيان عندنا كوسينوس أس 2 10 درجة شنو كتساوي؟ كتساوي سينوس أس 2 ديال 80 درجة. علاش؟ حيت إلا جمعنا 10 زائد 80 كتعطينا 90 درجة، راه كل وحدة مع الزاوية ديالها اللي قلبناها ليها. سينوس أس 2 ديال 40 درجة شنو كتساوي؟ تتساوي الكوسينوس أس 2 ديال 50 درجة. 40 زائد 50 كتساوي 90 درجة. وهادو اللي من هنا ما غنقلبهمش، ديما هكا عندي 4 غنقلب غير جوج الاولين. علاش هادشي كامل؟ باش منين نجي نحسب حنا الخاصيه اللي كنعرفو هي اون سي كو سينوس اس 2 ديال الزاويه هنايا راه كاين شابو زائد كوسينوس اس 2 ديال الزاويه تساوي واحد. هادي كنعرفوها، هادشي علاش درنا هادشي كامل.
يعني هنا شنو غندير؟ غادي سينوس أس 2 ديال 80 غنجيب حداه الكوسينوس ديال أس 2 80. اون فوا تكون عندنا نفس الزاوية ومرة بسينوس أس 2 مرة بالكوسينوس أس 2، يعني المجموع ديالها تساوي 1. بحال اللي عندنا هنا سينوس أس 2 80 زائد كوسينوس أس 2 80. هنا غنعوضو ب80 درجة زائد كوسينوس أس 2 ديال 80 درجة كتساوي 1. ونفس الحاجة كوسينوس أس 2 ديال 50 زائد سينوس أس 2 ديال 50 درجة تساوي 1. ملي تيكونوا نفس الزاوية كيساوي 1. ها هما رتبناهم، هاي الأولى مع الثانية، يعني المجموع ديالها تساوي 1 زائد هذه حتى هي كتساوي 1. شنو غيبقى لينا النتيجة؟ نكتبوها، يعني تساوي هي 1 زائد 1 تساوي 2. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا. غادي ندوزو للتمارين في الفيديوهات القادمه. الا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه ما فهمتوهاش خليوها ليا في التعاليق. ما تنساوش تدخلوا الموقع الالكتروني دراسه.com باش تخدموا تمارين بزاف بالحلول ديالهم. شكرا والى اللقاء في فيديو لاحق ان شاء الله.